بسم الله الرحمن الرحيم. أنا حسين كاظم سلمان، أعاني من شخير كلش عالي، بدأ يضايقني ويضوجني كلش، وبالليل يقعدوني بالبيت. راجع الدكتور حازم طائي، فقال لي عندك لهات طويلة وعندك سقف الحلق نازل، لازم نرفع لك السقف والنص اللهات ناخذها، وهذا اليوم إن شاء الله راح أدخل العملية بإذن الله تعالى. إن شاء الله العملية تنجح بحول الله وقوته والجماعة الكادر هنا ويا الدكتور حازم طائي، وأشكركم جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا حسين كاظم سلمان من محافظة كركوك. كنت أعاني من شخير كل شوية، تلك نفس. راجع الدكتور حازم بعد الكشف علي قال لي تحتاج رفع السقف الحلق ورفع جزء من اللهات. سوالي العملية، شفت نفسي تحسنت كل زين، وهسه صحتي كل زينة الحمد لله، وشكر واشكر الدكتور حازم.